على ثلاثة المراحل. هنا عندنا البيض وسنيده، وهنا عندنا الطحين والخميره والكاكاو مغربلين، وهنا عندنا الزبدة والشكلاط يكونوا باردين. ها هو الزبدة والشكلاط هنا دايبين، كلشي بالعبارات اللي عندكم في الورقة، وهنا هادو يكونوا مغربلين. صافي دابا غنطحنوا هاد السنيده والبيض مزيان صافي، ونكملوا سميتو الزبدة ديالنا والشكلاط ها هما باردين، غنزيدوهم على البيض والسنيده وتنخلطو غير بال fouet. هنا دابا ما تنديرو الطرف لا والو. والطحين الطحين مع الخميره والكاكاو، راه كلشي معقول صافي. وغادي نزيدو الكركاع ديالنا، عطينا الكركاع نزيدو. الكركاع مقسوم غير على جوج، خلينا الكركاع، ها نتوما الكركاع مقسوم غير على جوج. غنديروها في اطار نبداو غنديرو له الطحين ونخشيوها في الفران. تنديروها في اطار في 25 على 25 سنتيم ونخشيوها في الفران.